ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العلي العظيم. من موقع حادث انفجار البصرة في هذا اليوم الأليم والدامي، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن على شيعة أمير المؤمنين وعلى المسلمين جميعا بالأمن والأمان والاطمئنان في الدنيا والآخرة. الفاتحة إلى أرواح الشهداء، جزاكم الله خير.